حياتنا هي قصه، كنتزادو وكنعيشو ايامات، كنخليو ذكريات زوينه. اغلبية ديال الايام ديالنا فحال فحال وكتشابه، روتين مورا روتين. اغلبية كنفيقوا في الصباح، فطر، خرج، سير الخدمة ولا سير القرايه، نفس ال plan كيتعاود كل نهار. ومن بعد رجع للدار، كول وبقى شاد التليفون حتى كيجيك النعاس، وكيتعاود نفس ال plan الغد ليه، نفس الروتين. السوشيال ميديا خلاتنا نشوفوا الناس الاخرى بلي كيدوزوا اوقات احسن منا، وبلا ما نحسوا كنوليو نشوفوا الحياة ديالنا عادية وممله، وكنوليو نشوفوا بلي كنضيعوا وقتنا في هذه الحياة وبلي كاينه شي حاجة اللي حسن وما كنديروهاش. راه ديك القصة ولا ديك المغامرة اللي كنتخيلوا راه حتى واحد ما عايشها، كلشي حياته عبارة على روتين كيتعاود. الروتين هو سيف ذو حدين، راه كما هو السبب فشل ديال بزاف ديال الناس، راه هو سبب ديال النجاح ديال بزاف ديال الناس. راه حتى هادو اللي لاباس عليهم كيفاش وصلوا لداك الشيء؟ راه بسبب الروتين والخدمة كل نهار ونفس ال plan كيتعاود. راه حتى انت الا بغيتي توصل في حياتك، اول حاجة تبدا بها هي الروتين. راه واخا كيبان لك ممل، راه هو البداية ديال الناس اللي ناجحه. خاصك ديما تقاتل على داك الشيء اللي باغي وتثق في راسك وما تخلي حتى حاجة توقفك على داك الشيء اللي انت باغي. دابا نهضروا على كيفاش ما تخليش هذا الروتين ياثر فيك ويجي قاصح. كاين ثلاثة ديال الحلول. اول حل، زيد عادات جداد في حياتك واللي يكونوا زوينين وتستافد منهم في الحياة ديالك وتكون بعيدة على الراحه، ماشي يوميا غير متكي وتبقى شاد التليفون كدوز غير من فيديو لفيديو وحاضي غير ستوريات وبنادم. الحل الثاني، دير mise à jour لداك الشيء اللي كدير في حياتك، بقى ديما تجدد وتطور من داك الشيء اللي كدير في حياتك، وديما يكون عندك احلام كبار باش تزيد تحس بالمتعة وما يبقاش يجيك الملل عاوتاني. واخر حاجه، حاول تنقص من العادة ديال السوشيال ميديا. ما غاديش نقول لك قطعها في خطره، ولكن حاول تنقص منها. هادو راه اكثر الحوايج كيخليو بنادم يحس بالملل. راه اي حاجة عطيتيها اكثر ما غاديش تبقى تستمتع بها. داكشي علاش كل مرة دير حاجة جديده، داك الدوبامين اللي زايد كيخلي نهار كيرجع ممل. راه هاد الحياة اللي عايشين فيها ايام كتعاود، يعني عادي يكون عندك داك الروتين اللي كيتعاود في نفس النهار ونفس الايام، والتغيير كيجي بشوية بشويه. الا بغيتي غدا يتبدل، بدا من اليوم. حاول ديما تخرج من اليوم ديالك باستفاده وما تخليش النهار ديالك يمشي خاوي بلا استفاده. كاين جوج ديال الخيارات، يا تخدم الروتين ديالك في حاجة زوينة وتستافد منه وما تضيعش وقتك في الخاوي وتبقى كيف اليوم كيف غدا. راه النهار ديالك كيحكموا فيه العادات ديالك. فكنتمنى يكون عجبكم هذا ال plan ونتلاقاو في حلقة جديدة مع plan جديد. تهلاو.